اتساع الله يرحملك الوالدين. اعطيني اتساع رتا شي حاجه ما كنحملها الا الحقره. كل شيء نقبلو الا الدل ما نقبلوش. والله ما نقبل لك الدل. ودبر راسك زوينه. اش بغيتي عندي؟ اش بيني وبينك انا فين عارفك ولا تعرفيني؟ واخداني بحال اللي تقولي مزوجه بيا. احنا مزوجين ها؟ وجوبي واش دابا بيني وبينك شي زواج؟ انا بيني وبينك الفاتحه ما مزوجين ما دايرين عقد ديال الزواج ما حتى شي حاجه. عايشين فرانطيين بالسيف ما تسيبي عليا. واش بيني وبينك انا عطيني التيسع الدوري والدوري وتنبري عليا. انا مالي انا موحش في المدير. سيري انت كتقول لي كل ساعه غادي نمشي لدارنا غنمشي لدارنا. سيري لداركم هوي مشي لداركم بحال انا واقف على قعدتي. ما تخرج مع داك الباب غير تبو جايين خمسه سته. انا العيط لها نقول لها جي غتجي زوينه دي مشي لدارنا. سيري لداركم وقريني عليك انا ما عندي من ندير بك هنا. طالع لي الدم انا طالع لي عايشه زوينه دي والله العظيم الا زوينه في المنو تقول لي اش ولي قتي بيت تقول لي لا. راك ليش البارح راك لينا البارح راه البارح للعيد ومنا ما ناكلوش اليوم. شاري خروفه عباد الله شاريها ب 500 درهم 10000 ريال حرقت لي بالبي وفي الاخر ما تنوضش وليا. هو اللي ما تغدتش انا ما تفقش عاطي انا اتاي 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 هاد الاتاي اللي كتعطي لي غير خرجوا مني البيطول ولا ما فخباريش. ويلي مزيان تبارك الله وملي نهضر معاه تقول لك انا بعد مينيستير راه الثلاجه راه الحمراء هذا راه هذيك راه نعيش تعيتي انا مصنوع من الحديد. انت شكون بحالك جبت بحوليه ب 10000 ريال؟ شكون بحالك؟ ما بحالك حتى شي واحد ومهنيك من شحال من حاجه. ما نخليك تخدمي ما نخليك تخرج ديال الدوري ما نخليك تجلسي في قهوه ما نخليك تجمعي مع صحابك ما حتى حاجه. وانا ماشي انسان مزيان انا ماشي انسان طيب ها وديما معاك كل نهار. واش بغيتي غتقي ما كنغوتش عليك. ما تبقايش تقول لي علاش كتغوت. ما كنغوتش انا ما كنغوتش راه كنهضر معاك. انا كنغوت انا كون جيت نغوت كون راه ما عاد فين نوصل للغوت ديالي. انا ابتسام الله يرحم لك الوالدين ما تجعرينيش الله يرحم لك الوالدين. راه غنخلي لك هاد الدار وغادي نمشي. انا اللي غنمشي ماشي انت اللي غتمشي. ما عندي ما ندير مكان صافي. بغيتيني نطج في شبابي نطج. خسرتيني في التزوفريت ديالي وسكتنا قلنا ما كاين باس. أو لمشيني في الزواج قلنا ما كاين باس. قلت لي أنا عندي 24 أنت في عمرك 35 أو لمشيني وقلنا ما كاين باس. في الأخر حقا الواد راه با دخلني معطل الحالة المدنية وزاد ليا 5 سنين زاد ليا. راه ما كاينش اللي نصب عليا قد عائلة ديالتكم أمك وباك شارفة ولا صدقوها ليا أنا. زوينة هادي شبيني وبينك أختي شبيني وبينك. أو تي غا شفتيني كنهضر مع واحد دار ليا قبيلة في فيسبوك أشنقتي عليا درتي مني هكا تسيفتي ليا موالفه لك ها موالفه لك. دابا هذيك الحاله المدنيه اللي هي كاينه شحال كيحطوا فيها من المراه ها فاربعه ياك ولا لا؟ واخا حنا ما عندناش الحاله المدنيه حنا غامتلنا كيحطوا فيها اربعه. ايوا فينا مربعه ياك هذا قانون قانون ولا ماشي قانون؟ وتبعي القانون باش تنجحي في الحياه ديالك. والله ولا ما تبعتي القانون طفرتي. غنقول لك الشرع عائلنا اربعه وتجي هي تقول لك لا او انت باغا تعصي امر الله. تبقى لا بوكر انا ما غاداش طفري الا عصيتي امر الله. باغا نتزوج خليني نتزوج. فوقك فيا نهضر مع وحده ونهضر مع 16 شبينك وبين فين عارفك في العمر شت كماتك زوينه هادي. باغا تدخل حتى في الخصوصيات ديال الشراء وباغا تدخل في القانون وباغا تمنع القانون. اولي حنا الدوله كتقول لنا نطبقوا القانون وتجي انت كتقول لي خالف القانون ما تحشميش. زوينه هادي والله العظيم الا ما طلعتي ساهله عليك ما واعره واعره تيا. ويلي ويلي دبرت على واحد الدر يعقوق من داك الشر فيه غير شي زبريونيه دايره. يا سلام يا سلام تجي هي قالت لك علاش تهضر معاها وما تحشمش تاخذي التليفون ديالي وانا داخل الكابينه وتصيفطي لها اوديو تسيري تعيري في السيده وهي ما دارت لك والو وهي بغات غير تزوج بيا صافي. اش بغات بك تيا؟ انا ما غنتزوج بك تيا. هي امك قراك ما كتعرفك ما كتعرفيها بعيدا منك. انا قلت ليها ما مزوجش انا ديال راسي فلان تعجبها الحال شدت معايا الطريق جيتي تيا قطعتي الطريق. الله يقطع على باباك جهنم الحمراء. انا غدا غنمشي لك عاد تقي بلاتي غندعيك. زوينه والله العظيم الا زوينه دي حرمتها هي الله يجعل ربي يحرم على كل شيء الدنيا وفي الاخره. اولي انا ما نضحك كيف عباد الله ما نشتح كيف عباد الله ما نتزوج كيف عباد الله ما نقصر كيف عباد الله ما نشرب الشراب في خاطري بحال عباد الله ما نلعب كارطه في خاطري نخرج القهوه تعيط لي تقول لي فينك تعالى. اولي غادي نعطيك الرداعه بالزوله مسخوطه هذه والله العظيم الا راكي مسخوطه صافي.
وفي الاخر تفقع تقول لك غادي نمشي لدارنا. عطيني غير ناكل، عطيني غير ناكل وسير. توي لما قلت لك هذا الباب نفتح لك باب اخر هنايا تخرجي منه. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، كنت غادي انا والسيدين بخير وعلى خير ناوي الحلال، جيتي انتيا باش دخلي بخيط ابيض، دخلتي بخيط حل وتقبتي لينا الخيوط كاملين، وانت عاد عاد بانوا لك الالوان. هذوك اش فك الحال باش يحشموا عليك، ماشي ظلم هذا، ماشي تعدو. اتعديتي عليا، اتعديتي عليا وخسرتي لي المستقبل الزاهر ديالي. قالت ناويه مسكينه غديني للسبليون وغتعيشني احسن عيشه، وكنت غادي نعيطك حتى تجي عندنا تربي معنا شي كويس ديالها وتجي في حالاتك، وفي الاخر حرمتي على راسك. مزيانه شتيا؟ اه والله العظيم ما مزيانه، بالله كنت مزيانه كل ما دابك وراكي عشتي معايا في النعيم. لكن يا بلاتي يا بلاتي، اه بلاتي جهنم الحمراء غتسناك. دركا اشنو صورتي ملي هذه خليتي عيرتيها وسبيتيها وزريتي عليها وخليتها تمشي في حالاتها وبلوكيتني؟ اش غندير دركا؟ اش غندير فراغ قلب على فين؟ ها ما استفدتي دوزنا حرمتي علينا الله غبر لك الشقف. وخاصك تعرفي واحد القضيه، انا دركا ما داير معاك لا خط زناتي لا تاوزنا، ما تصوري مني والو. ها غنتزوج باللي بغيت، وانا دابا زوفري ديال راسي انا، داك الكرات ما عندناش. خدا النهار الاول تلاقينا، تلاقينا بالفاتحه. ولا بغيتينا نتفارقوا بصوره الكافرون راه غنتفارقوا بها ونهنيو راسنا مالنا هنا. وزوين هذاك قالت لك كاينه غا انا، خذني انا بوحدي صافي. مالكي على هاد الكبرياء وعلى هاد السم؟ باغا تعيش بوحدك في دار وحده، ما حرامش عليك من جهه الله، وتخلي دوك البنات مساكن يضيعوا في الجمال ديالهم، يضيعوا في الزين ديالهم، وتغصبوا في شبابهم. بغيتي تحرمي عليهم وتحرمي عليهم رزقهم، ما عايبش عليك. على انت مالك دوك احسن من ديك رقية جارتك؟ ها واش احسن منها اللي نادت وشرات الراجل هالجلاب والحوايج وديتو الحمام وحسنت ليه وكسيتو وتهلات فيه وعطاتو الفلوس ورجع هو كيدير بالزين ومشات وجابت ليه مرا كيدايره؟ يا سلام يا سلام، شتي العيالات، شتي العيالات فين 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 واصلين؟ شتي هاي جاي جاي الناس كتقدم لقدام وحنا كنرجعو للور. شتي على هاد السم اللي فيك انتي حبي ما حق مولانا وتموتي؟ تنقول لهم دفنوها واقفه على هاد الغدر اللي فيك. والله العظيم راك محرم عليا العيشه ديالتي، شاري ليها خروفه ب 10000 وكاع ما فرحانه، وفي الاخر نقولها شويه تقول لك لا سير تشوي لك هذيك خيتي اللي كنت كتهضر معاها في الفيسبوك. زوينه هذه والله، انت راك خاصك الزلاط يا حليمه، خاصك الزلاط حق مولانا، خاصك الزلاط.